جاكم هادي بلا ما نساو هادي، ولكن هادي هي اهم حاجه. كيف ما كتشوفوا هذا هو الفيديو اللي غادي ندويو عليه في هذه الحلقه ان شاء الله. السلام عليكم متتبعي قناه استيوس شانيل ديجيتال. لا شك ان الموضوع ديال اليوم او الفيديو ديال اليوم اللي غادي نتحدثوا عليه هو هاد السماعات الجديده والرائعه التي تسمى سيدوك ايكوتور سيدوك. هاد السلعه هي الان اللي كتوفر بزاف في السوق المغربيه، وشخصيا انا عجبتني وبغيت نبارطاجيها معكم ونوريكم الخصائص والمميزات ديال هاد السماعات سيدوك اللي كيخدموا بار بلوتوث. و كما كتشاهدوا فتحت العلبه ديال سيدوك كما كتشاهدوا امامي. غنديروا بعدا ما بداخل العلبه ونشوفوا شنو كاين. عندنا واقيات للسماعات او جلدات كما كيحلى الاغلبيه يقولهم بور لا بروتيكسيون ديال لي زيكوتور. عندنا كابل كيف ما كتشاهدوا، كابل يو اس بي هو هذا كيف ما كتشاهدوا، وكنشارجيو به التليفون وكنشارجيو به حتى لا باتري. زيد على ذلك ها الموضوع كامل. هذا هي المفاجأة اللي عجبتني بزاف، الا وهي هاد الباور بانك. كيف ما كتعرفوا ان هاد السماعات اللي هما سيدوك فيهم خصائص زوينه صراحه، ومن بين الخصائص انها فيها ان باور بانك اللي كيحتوي على 3500 ملي امبير، يعني يقدر يشارجي لك التليفون مره واحده 100%. كيف ما كتعرفوا مؤخرا الهواتف الاخيره كتلقى 2500 ملي امبير، 3000 ملي امبير حتى 4000. المهم هذا حالات كنتي مزير ولا كنتي شي حاجه كتقدر تشارجي منه التليفون او ميم طون كتشارجي منه السماعات او كتعمر به السماعات. هذا فيه باور بانك روشارجابل ديال لي زيكوتور اي او ميم طون روشارج باور بانك كتشارجي به الهاتف النقال ديالك. زيد على ذلك كما كتشاهدوا امامي هناك السماعات كما كتشوفوا سماعات، وهادو سو سون دي بلاستيك بوغ لو بروتيكسيون ديال لي زيكوتور. يعني الا طابوا لك هادو تقدر تستعملهم، ها انت ها الاولى ها الثانيه، وتقدر تستعملهم في هادو. هنا عاطينك جوج اخرين، يعني هادي تقدر تضرب بهم واحد المده معينه وتعاود تبدلهم بهادو باش ما يبقاش، باش ما يطيبوش ولا ما يتخسروش ليك ويبقاو في الحمايه ديالهم. كيف ما كتشوفوا هاد البور ايفوا كنحلوه كنركبوا ليه هاد السماعات كيف ما كتشوفوا. كيعطيك اون فوا طلعت لنا 95%، كيعطيك لا باتري ديال الباور بانك اون جينيرال شحال فيها 95%. كيف ما كتشوفوا دابا هنا من نركب هاد لي زيكوتور طلع لينا الباتري هنا. صافي دير كوا كون كوا هاد السماعه ادغوات اون ريشارج وهاد السماعه اغوش اون ريشارج. اون فوا كيتشارجاو لي دو زيكوتور كطلع لك هنا 100%. اون فوا كدير الباور بانك في لا ريشارج كيف ما كتشوفوا كيعطي لك لو نيفو ديال البورسونتاج ديال لا ريشارج اللي مشارجين. هنا كتبين لك لا ريشارج رايت هي ادغوت كيف ما كتشوفوا. هنا عندها مدخل يو اس بي ملي كتبغي تشارجي التليفون. انا غادي نوريه لكم. كيف ما كتشوفوا دابا غادي نشارجيو التليفون، ولكن راه غنجيب لكم احسن تليفون في العالم اللي نقدروا نشارجيو به. لوجيكوم بورطابل ب 150 درهم ولا 120 درهم
ما سمحوا لي حيت ما لقيت سمارتفون، انا غادي نشارجيه كيف ما كتشاهدوا. هاي اون شارجمون، تقدر ديباني به كما كتشوفوا هانت. المهم في كلتا الحالات بعدا غيعتقك في الطريق ولا في السفر ولا فين ما كنتي. المهم بغيتي ديباني به راه ديباني به. ها الحاله الاولى ياك اللي كنقدروا نشارجيو فيها التليفون. الحاله الثانيه هو ان المدخل الثاني كما وريتكم من هنا كنشدو هذا الكابل اللي هو نفسه كنركبوه هنا باش كنشارجيو الباور بانك. وتقدر تشارجيه حتى من اش كيقول ليه، تقدر تشارجيه حتى من الشارجور ديال التليفون ديالك. غير هو اون فوا كتشارجي 100% كتعمر الباور بانك، كتستعمل به الباور بانك وكتشارجي به حتى هانت للسماعات ديالك. والميزه اللي زوينه بزاف وعجبتني في هذا الباور بانك شنو هي، هو ان هاد لي زيكوتور واخا كيطيحوا لك في الماء كيبقاو خدامين، يعني تقدر تموسق بهم تحت الماء. باور بانك طيح تي بروتيجي من الماء، ولا كانت كتصب الشتا وطاحت لك في شي بلاصه. على العموم انا من الناس اللي عجبوني وخديتهم. الثمن ديالهم ما غاليش، ولكن الحاجه الوحيده اللي نقدر نفيدكم بها انهم من خلال التصفح ديالي لمجموعه من المواقع او الصفحات في الفيسبوك، كاين واحد السيت اللي كيبيعهم بثمن زوين ومعقول، والتوصيل في امانه يوصلك حتى للدار. ولا الموقع باش تشوفوا الثمن ديالو هو موقع www.globoshop.ma كيف ما كتشوفوا ها هو. وهذا الشيء هاد لي بلاستيك ولا كيتسموا لي كاش ايكوتور اللي كتقدر تستعملهم. ما انا صراحه من الحوايج اللي عجبوني ديجا استعملت انا دي زيكوتور بلوتوث، ولكن هادو زعما رائعين. انت اون فوا كيبداو تشارجاو هادو كيعطيوك 100% كيوقفوا، ولكن النيفو ديال الباور بانك ولا لا باتري اللي كيشارجيو هادو راه كتبدا طيح. قبيله من في البدايه ديال الفيديو كانت 95، دابا 93، غادي نزيدو شويه غادي تولي 92 ولا كلي يو اس بي. معليش المهم تقدر تهز في جيبك ولا وكلشي على التليفون كي جاكم زوين بعدا. كيف ما وريتكم قبيله التليفون كنشارجيو به، هاد التليفون كنشارجيو به حتى هاد التليفون شتيه ها هو دابا سمارت فون. حنا غنركبوا الكابل كيف ما كتشاهدوا. ها هي راه دابا كيتشارجا كيف ما كتشوفوا تشاهدوا 11 ساعه اكزاكتومون. راه الي برونشي على شارج. طريقه الربط ديالهم سهله جدا. اش غادي دير، كنشدوهم من هنا. سمحوا لي غنحيد هذه. كنشعلوهم كنجيو البلوتوث. ها هي اون فوا كنجيو البلوتوث كتكون هنا recherche les appareils disponibles كيف ما كتشوفوا. ها هي كيف ما كتشوفوا هي طلعت لينا سيدوك تي 8. اون فوا غطلع غادي نديرو لاسوسياسيون معها. الان كيف ما كتشوفوا سيدوك تي 8 كونيكتي. دابا ندخلو اليوتيوب.
المهم راه كيتسمع واحد شويه. الجوده ديال الصوت رائعه، ولكن راه شنقول لكم، راه ما يخفيش عليكم بلا الجوده ديال الصوت سداسيه الابعاد، يعني 6 ديمونسيون. هاد السيدوك تاويت من بين المنتوجات اللي عجبتني انا شخصيا، كنصحكم بها. الثمن ديالهم ما غاليش بزاف، غتلقاو في الموقع ديال globoshop.ma. لا يسعني الا ان استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في فيديو قادم ان شاء الله ومنتوج جديد ومراجعة جديدة. ما تنساوش ديروا واحد جيم للفيديو او بارطاج باش يوصل كل واحد. هادشي اللي كاين.